يا سيدي السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه. اليوم ما كاينش تستار الدماغ، ما كاينش التحليل النفسي المعقد، وما كايناش الدراما. جبت لكم واحد الفيديو خفيف ظريف غادي نضحكوا فيه شوية على هاد ال casting د لاله العروسه، ونشوفوا كل couple فيهم الا كان فيلم شكون غيكون. نبداو على بركة الله. اولا طنجه، عماد وايمان، Shrek and Fiona. علاش؟ عماد هو الشخص اللي كيبان قوي ولكن قلبه حنين ونية، وإيمان هي اللي عندها الجرأة وكتواجه العالم بقوة، وبجوجهم كيحاولوا يحميوا المملكة ديالهم أو علاقتهم من الوحوش اللي دايرين بهم. ثانيا ألمانيا، سفيان وأمينة، Mr and Mrs Wormwood من ماتيلدا. علاش؟ هادو هما الوالدين اللي كيديروا راسهم أذكياء ومهمين، ولكن في الحقيقة هما كيحاولوا يفرضوا رأيهم على الكل، وديما كيبانوا في موقف غامض بسبب التصرفات ديالهم اللي ما مفهوماش. ثالثا تارودانت، ياسين ونورا، Jafar and نصيرة. علاش؟ نورا هي العقل المدبر اللي كتخطط، وياسين هو الدراع اللي كينفذ، ديما مجمعين باش يديروا الخطة الجاية. رابعا الدخلة، نزار وضحى، Mr and Mrs Incredible من The Incredibles. علاش؟ هادو هما ابطال خارقين د المسابقه. نزار هو الاب اللي عنده الاستراتيجية والقوه، وضحى هي الام اللي كتوازن اللعبة بالذكاء والرزانه، وبجوجهم كيخدموا بالمنطق باش يربحوا المعركه. خامسا فاس، احمد ونسرين، Mickey and Minnie Mouse. علاش؟ حيت كيبانوا المثاليين في كل شيء. هذه هي الشخصية اللي ديما مؤدبة متربيه وكتعطي صوره الزوجين اللي ما كيدابزوا ما كيتسابقوا، هما الرمز ديال الاستقرار وسط العاصفه. سادسا تاونات، وليد وريم، Jessie and James من بوكيمون. علاش؟ حيت ديما كيديروا الخطه، ديما كيوصلوا للهدف ديالهم بطرق ملتويه او الصداع، وديما كيرجعوا ليعاودوا خطه جديده. هما المناورين اللي ديما عندهم مخطط مخبي، كيمشيو في الظل باش يوصلوا لغرضهم. سابعا كازا، امين وسارة، Batman and Catwoman. علاش؟ امين باتمان هو اللي كيراقب بصمت وكيدير العدل بلا ما يشاور حد، وسارة Catwoman ديما غامضة وما كتعرفش شنو في راسها. نتمناو نكونوا خرجناكم من جو الدراما والروينه اللي كنشوفوا في البرنامج. الى عجبك هذا الفيديو الخفيف ظريف ما تنساش تخلي لي واحد ال j'aime اللي كتشجعني، وواحد الاشتراك باش تبقى ديما في الموعد مع فيديوهاتنا المسركله. وخليوا لي في التعاليق شكون الشخصية اللي جاتكم اكثر وحده توفقنا فيها. تهلاو ليا في راسكم ونشوفكم في الفيديو الجاي. تشاو تشاو.